Welcome to this new course. الكورس دوت ان شاء الله هيكون عن ال CSS. في الكورس ان شاء الله هنتعلم ليه احنا محتاجين ال CSS وازاي نقدر نستعمل ال CSS، وهنطبق مشروع باستخدام ال HTML وال CSS. احنا مش هنعمل مشروع واحد، احنا هنعمل 3 مشاريع مع بعض واحنا بنتعلم. خليني اوريكم المشاريع اللي هنعملها مع بعض. هبدأ من الاخر للاول. اخر مشروع هنعمله مع بعض وهو المشروع الكارد دوت، اللي هو الكريدت كارد، اللي هو فيه النايس افكت، اللي هو الروتيشن اللي بيحصل دوت. ده هنتعلمه مع بعض. وعلى فكرة المشروع دوت انا شفت الفكرة بتاعته على النت، فانا قلدته وعملت واحد زيه، وان شاء الله هنتعلم ازاي نقدر نعمل نفس الموضوع بالظبط. تاني مشروع هنعمله مع بعض هنا وهو الاي ستور. بسيط قوي يعني، عن شوز، نايكي شوز. نقدر مثلا يكون فيه الصفحة الرئيسية في بعض الشوز، وبعد كده ممكن نختار الشوز المعين ونقدر نشوفه نوعه او الرقم بتاعه وهكذا يعني. ده برضو تاني مشروع هنعمله مع بعض. واول مشروع هنعمله مع بعض وهو المشروع ده. هو مش مشروع، ولكن واحنا شغالين في المشروع دوت هنتعلم كل معظم الخواص المهمة في ال CSS، زي البوردر، الفونت، كل العناصر الأساسية اللي احنا محتاجينها في ال CSS هنقدر نشوفها مع بعض في المشروع اللي قدامنا دوت. انا عارف ان هو شكله مش كويس، ولكن بس عشان نتعلم، غرض تعليمي. دول ال3 مشاريع ان شاء الله اللي احنا هنتعلموا مع بعض في الكورس دوت. هنتعلم مع بعض ايه في ال CSS ان شاء الله. اول حاجة هنتعلم ازاي نقدر نوصل ال CSS بال HTML، وتاني محاضرة هتبقى معانا السلكتور، ازاي نقدر نعمل select للاليمنتس في ال HTML باستخدام ال CSS، وايه اليونتس اللي احنا بنستعملها في ال CSS. اليونتس اللي قصدي بيها مثلا زي ايه؟ احنا عندنا مثلا لما عايزين نقيس مسافة بنقيسها بالكيلومتر، طب في ال CSS احنا بنقيس بايه؟ ففي يونتس احنا بنقيس بيها. الفونت ستايل، ازاي نقدر نتحكم في الفونت ستايل في السي اس اس. الموديل بوكس ده مهم جدا، المارجن والبادنج والبوردر. نعرف الفرق بين الانلاين والانلاين بلوك والبلوك، والبوزيشننج، الابسوليوت، الفيكست، الستاتيك، الريلاتيف. ونتعلم ان شاء الله مع بعض عن الفليكس. وفي اخر المحاضرات هحاول اتكلم عن الجريد، وان شاء الله حبة حاجات تانية كتير واحنا شغالين مع بعض. فاتمنى ان شاء الله الكورس يعجبكم، وتابعونا على القناة. شكرا.